كل سنة بيتم صعق مئات الحيوانات بالكهرباء، وعلى الرغم من الجهود المبذولة لإبعاد الحيوانات عن أي مصادر كهربية، إلا إن الحيوانات دايما بيروحوا للموت برجليهم. في حلقتنا النهاردة هكلمكم عن حيوانات اتصورت بالصدفة أثناء صعقها بالكهرباء. ولكن قبل ما نبدأ تعالوا بينا نصلي على رسولنا الكريم عليه أفضل الصلاة والسلام، ويلا بينا نبدأ. بتتمتع الحيوانات الصغيرة بطبيعتها الفضولية لاستكشاف أي حاجة جديدة، وعشان كده ممكن تتوجه لأي حاجة بتثير اهتمامها حتى لو كان سلك كهرباء مشحون. الشمبانزي ده كانت عجباه الأسلاك الرفيعة المحيطة بالحظيرة اللي ساكنين فيها، وعشان كده قرر يقرب منها لاستكشافها. ولكن اللي حصل إن الأسلاك صدمته صدمة حياته، وفي النهاية اتلمت حواليه عيلته واللي كان واضح إنهم مخضوضين عليه جدا. أعتقد إنه كده فهم كويس يعني إيه كهرباء. مستحيل هيقرب من أي أسلاك تاني طول حياته. مجموعة القرود دول من الواضح إنهم بيعيشوا في أحد المعابد، وكانوا عمالين يلعبوا ومش واخدين بالهم من القرد زميلهم اللي بيتكهرب جنبهم. القرد ده فجأة لقى نفسه محاصر بمجموعة أسلاك كلها كهرباء، وكان بيحاول بكل طاقته إنه يخرج من المأزق اللي حط نفسه فيه، وده لغاية ما فقد كل طاقته ووقع على الأرض. صاحب المقطع بيقول إن القرد في النهاية اتقدمت له المساعدات الطبية اللازمة، والمفروض إن دلوقتي بقى بخير. مش عارف بصراحة الناس اللي بتدلق مية تحت عمدان الكهرباء دول بيفكروا ازاي. أي حد معدي وهيلمس المية بالصدفة ممكن يموت في ساعتها، وده اللي حصل بالظبط مع البقرة الغلبانة دي. البقرة دي كانت غالبا عطشانة ورايحة بحسن نية باتجاه المية، ولكنها بمجرد ما رجليها لمست المية وقعت على الأرض وماتت في ثواني بتأثير الكهرباء. والموقف ده مش أول مرة بالمناسبة يحصل مع الأبقار في أماكن مختلفة من العالم. الدبة دي لو شفتها بتتسلق العمود الكهربائي ممكن غالبا تستغربها جدا. ايه اللي ممكن يخليها تعرض نفسها للموت بالشكل ده؟ في الحقيقة الدبة دي كانت بتتسلق العمود بتدور على ابنها اللي ضايع منها، وللأسف بعد ما طلعت فوق العمود اتحشرت ومعرفتش تنزل، وكمحاولة لإنقاذها أطلقت عليها السلطات حقنة مهدئة، ونتيجة الحقنة إنها وقعت مغمى عليها، وأثناء سقوطها للأسفل اتعرضت لصعقة كهربائية وماتت. والغريب إنها بعد ما ماتت تم العثور على ابنها اللي كان ضايع منها، يعني الدبة الأم فقدت حياتها ببلاش. أثناء ما القرود دول كانوا بيلعبوا فوق سلوك الكهرباء الرئيسية، مسكت الكهرباء في إيدين القرد ولزق في السلك حرفيا. القرد كان عمال يتكهرب ومفيش أي حد واخد باله منه، وده لغاية ما لاحظ السكان المحليين إن القرد بيتكهرب، وفورا جابوا عصاية طويلة وخلصوه من السلك الكهربائي. ولكنه للأسف لما وقع كان غايب عن الوعي تماما، وبعد ما وقع حاولوا كتير إنقاذه عن طريق إنعاش قلبه بالضغط على الرئة، ولكن كل المحاولات ما جابتش أي نتيجة، ومات القرد في النهاية بتأثير الكهرباء. المشهد ده بيظهر فيه قطة عالقة أعلى خط كهرباء. إيه اللي طلعها فوق بالشكل ده أنا مش فاهم بصراحة. المهم إن الحمد لله المنقذين جم وكل الموجودين توقعوا إن القطة هتنجو، ولكنها كان حظها نحس جدا للأسف. قبل ما يتم إنقاذ القطة بدقايق اتعرضت لصعقة كهربائية قاتلة. شحنة الكهرباء اللي ضربتها كانت شديدة لدرجة إنها طلعت شرارة وعملت صوت عالي جدا، ووقعت بعدها القطة على الأرض ميتة في الحال. الفهد ده لسبب غير معروف اتسلق عمود كهرباء في إحدى غابات الهند. هتسألني تقولي طالع يصطاد إيه من فوق يا عم محمد يا جابر؟ أنا مش عارف بصراحة. الفلاحين في مدينة نظام آباد صحيوا الصبح على المنظر ده، حتى مفيش أي حد شافه أثناء ما كان بيتكهرب، وبعد ما نزلوه من فوق العمود اكتشفوا إنه كان ميت من بدري. ذكر الشمبانزي ده كان بيحاول يهرب من إحدى حدائق الحيوان في اليابان، ومن نصاحته وذكائه جري منهم وطلع فوق عمود الكهرباء، وفضل لأكتر من ساعة يجري فوق السلوك والدنيا جميلة خالص معاه، وهم يقولوا له يا ابني انزل ربنا يهديك، وهو أبدا والله ما أنا نازل. تقريبا الكهرباء بالنسبة له كانت أفضل من الحبسة في الحديقة. الشمبانزي ده من حسن حظه إنهم أطلقوا عليه حقنة مهدئة، ووقع بعيد عن سلوك الكهرباء على بطانية كانوا شايلينها، ونجا في اليوم ده بإصابات طفيفة من أثر السقوط مش أكتر. أخيرا حد نجي من الكهرباء في حلقتنا النهاردة. يا ترى إيه أكتر موقف أثر فيكم من اللي اتكلمنا عنهم؟ قولولي رأيكم تحت في التعليقات، وياريت ما تنسوش الإعجاب بالفيديو لدعمنا على الاستمرار. كان معاكم أخوكم محمد جابر، وأشوفكم الحلقة الجاية.